مدارس عنيزة الأهلية، تعليم رائد لجيل واعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنادي طالبات الصف الخامس الابتدائي، وبعد أن استمعنا إلى قصة أمل سوف نتعرف أولا الكلمة ومعناها. استندت، اعتمدت على، عكاز، عصا تستند إليها، مضت، ذهبت، مكتئبة، حزينة، تتتابع، تتوالى، تتقاطر، تسقط قطرة قطرة، حنو، عطف أو حنان، بالغ، شديد، تربت، تضرب ضربا خفيفا، والمراد منها إظهار الحنو، أدركت، عرفت، يجول، يدور، سه، عقل. أيضا صحبت، رافقت، خجل، الخجل اللي هو إيه؟ الاستحياء، أستطيع، أقدر، تجيدي، تتقني. توجهت، ذهبت، الترحاب، حسن الاستقبال، ارتدت، لبست، تبث، تبعث، الأمل، الرجاء، خطى، خطوات، والثابة، سريعة. تلقت، استقبلت، نبأ، خبر، إثرة، عقب أو بعد، وقع، أثر، مؤلما، موجعا، مكانة، منزلة، جففت، نشفت، لعيادة، لزيارة، تؤجله، تؤخره، أتمت، أنهت أو أكملت، همة، عزيمة قوية، منصة، منصة، مكان مرتفع، التتويج، المقصود بها التكريم، حشد، جمع، رائع، جميل. والآن إلى الكلمة وجمعها. عكاز جمعها عكاكيز، صف، صفوف، الحفل، الحفلات، سباق، سباقات، فقرة، فقرات، زه، أذهان، غرفة، غرف، النادي، الأندية أو النوادي، يد، أيد أو أياد، درس، دروس، الأمل، الآمال، اتصالا، اتصالات، نبأ، أنباء، الخبر، الأخبار، قلب، قلوب، موعد، مواعد، التدريب، التدريبات، همة، همم، نشاط، أنشطة، عام، أعوام، الميدالية، الميداليات، منصة، منصات أو مناص، وسط، أوساط، حشد، حشود، مشهد، مشاهد، رائع، روائع أو رائعات. والآن مع الكلمة الجمع ومفردها. الكراسي، الكرسي، البالونات، البالونة، الأرجل، الرجل، الدموع، الدمعة، الألعاب، اللعبة، ملابس، ملبس، خطى، خطوة، أحضان، حط، الجماهير، الجمهور.
الكلمة والمضاد، مضت، عادت، آخر، أول، مكتئبة، مسرورة، حزينة، فرحة، تتابع، تتوقف أو تنقطع، التالي، السابق، التفوق، التخلف، محزن، مفرح أو صار، مؤلما، مريحا، ابتسمت، عبست، ذكية، غبية، مقربة، بعد، انتهاء، ابتداء، حنو، قسوة، بالغ، ضعيف، صحبت، فارقت، كثيرا، قليلا، مساء، صباح، شكرت، جحدت، ارتدت، خلعت، الأمل، اليأس، كبيرة، صغيرة، تلقت، أرسلت، إثرى، قبل، أدركت، جهلت، قالت، سكتت، جديدة، قديمة، نشاط، كسل، بعد، قبل، فوق، تحت، وأخيرا الوفاء، الغدر. وبهذا نكون انتهينا من معاني الكلمات والتراكيب، والكلمة وجمعها، والكلمة الجمع ومفردها، والكلمة والمضاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر.